في بلاد الماروك هذا. عافاك واحد الدقيقة، واخا نقدر نسولك؟ اه مرحبا. مهم انا ماشي ولد هنايا وجابتني الظروف. كنسول على شي restaurant بغيت نمشي ناكل فيها، وقول لي بعدا الطوموبيل عندي هنا مأمنه، ما كاينش اللي يقرب لها؟ نشوفها بعدا. لا لا، ما كاينش اللي يقرب لك ليها. ما كاينش صحاب الصداع اولا دوك اللي كيبقاو يتضاربوا ويهرسوا الدجاج؟ لا لا، هاد البلاصة اصلا جديدة و calme، فهمتي؟ Calme. انت بنت هنايا؟ اه، بنت هنا. مهم الى كنتي الى بغيتي تخلي لي النمرة ديالك وبغيت نعرف بزاف ديال البلايص هنايا توريني. واخا، ماشي مشكل، مرحبا، نقيد لك نمرتي. هاكي، قيدي لي النمرة ديالك عافاك. صراحة انا راه ماشي ولد هنايا. قربي عندي، قربي عندي. شنو سميتك؟ اسماء. Ah bon، ها هي قيدت عليك اسماء. قولي اسماء، شنو كديري في حياتك؟ انا؟ آه. انا خدامه. فاش خدامه؟ خدامه في واحد الشركه. مزيان. الا بغيتي انا ان شاء الله ملي غادي نجي للمغرب غنبقى هنا نستقر، باغي ندير مشروع ديالي، الا بغيت تخدمي.